السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نحاولوا نكملوا لو كور ديال لا thermochimie. آآ وغادي نشوفوا كيفاش comment calculer le delta H zéro de réaction, donc l'enthalpie de réaction à partir des enthalpies de combustion. هذه حتى هي une méthode اللي نقدروا نستعملوها. إلا ما كاينش البوسيبيليتي أننا نستعملوا لا لوا دو هيس كيف ما شفنا في الفيديو اللي فات، غنقدروا نستعملوا لي زونتالبي دو كومبوستيون. دونك كيفاش نقدروا نخدموا دي زونتالبي دو كومبوستيون ونحسبوا l'enthalpie de réaction. Donc delta H0 d'une réaction, donc l'enthalpie d'une réaction, peut être calculée si l'on connaît les enthalpies de combustion. Donc delta H0 كنرمزوا ليه delta H0 de combustion، نقدروا نحسبوه إلا كنا عارفين les enthalpies de combustion ديال لي برودوي اللي رياكتيف اللي عندنا. دونك خاص تكون عارف l'enthalpie de combustion ديال لي برودوي وديال لي رياكتيف. فوالا دونك وما كاينش محسن من اننا نديرو شي اكزامبل باش يعني احسن طريقه نقدروا نفهموا بها كيفاش نكالكوليو l'enthalpie de réaction à partir des enthalpies de combustion. Alors donc voilà, donc l'exemple 1. donc غنشوفوا deux exemples. الاول غادي يكون على يعني la méthode باش نحسبوا les enthalpies de combustion. donc la dernière méthode غادي نديرو ان سيكل. دونك نشوفوا لا بروميير ميثود اللي هي اللي مهمه بزاف. Donc considérons la réaction suivante pour laquelle nous supposons connaître les enthalpies de combustion. Donc غادي نشوفوا واحد la réaction. Donc on suppose ان les enthalpies de réaction de combustion اللي عندنا راهم يعني معروفين. Donc voilà. Donc calculer l'enthalpie de réaction de la réaction suivante. Donc عندنا le C6H6 donc liquide 3H2 donc donne C6H12. donc هاد la réaction كتدار avec واحد l'enthalpie de réaction. donc حنا اللي بغينا نحسبوه لي دوني اللي عندنا. donc ديما فاش يكون عندنا calcul de l'enthalpie de combustion, calcul de l'enthalpie de réaction à partir يعني des enthalpies de combustion ديما غيتعطيوكم هاد لي رياكسيون بحال هكذا. donc وشاك رياكسيون راه كيكون فيها واحد ليسبيس من هادوك يا اما برودوي ولا رياكتيف الرياكسيون اللي عندك انت. باغ اكزومبل ها لا رياكسيون الاولى فيها C6H6O2 donc CO2H2. شنو عندي C6H6 ها هي. donc C6H6 كاينه هنا وها هي كاينه هنا. فوالا من بعد كاين H2 donc بقى لي دابا خصني نقلب على H2. donc ها هي H2 plus O2 ديال H2O. donc فوالا هنا عندنا H2 donc ها هي H2 كاينه هنا وكاينه هنا. C6H12 donc voilà C6H12 plus O2 donne 6CO2 plus 6H12. donc ديما ملي يكون عندنا الكالكول ديال l'enthalpie ديال الرياكسيون à partir des enthalpies de combustion غيتعطيوكم هاد لي رياكسيون كوم سا. donc une fois تشوف لي رياكسيون تعطيوك كوم سا عرف راه خصك تخدم بلي زونتالبي دو كومبوستيون اللي عندك. اوكي واحد الحاجه اخرى اللي مهمه بزاف سي كو فوالا هنا C6H6 دونك هنايا برودوي ولا رياكتيف. دونك هنا رياكتيف ها لي برودوي لي رياكتيف. دونك هنا C6H6 رياكتيف. دونك حتى هنا عندي C6H6 رياكتيف مزيان. دونك هنا H2 برودوي ولا رياكتيف. دونك حتى هنا عندي H2 رياكتيف. donc C6H12 produit ولا réactif. donc produit ولكن هنا عندي C6H12 réactif. donc كيفاش نقدر نرد انا C6H12 produit. donc غادي نقلب هاد لا رياكسيون. donc هاد لا بحال غنشد الفلاش غنديرو لهاد الجهه. donc غادي نبدا C6CO2 plus 6H2O غيعطيوني 9O2 C6H12 donc هذه الرياكسيون تولي في هاد لو سونس. donc ديجا شنو غيطرى لهاد لو دلتا H زيرو دو كومبوستيون غيتقلب لها لو سين ديالها. دونك ملي غيتقلب لو سين دونك ما عليا الا ندير لا سوم ديال هادشي كامل وغيعطيني دلتا H زيرو دو رياكسيون ديالي. دونك غادي نشوفو كيفاش غنديرو لهادشي. فوالا donc voilà la réaction. donc C6H6 plus 3H2 donc C6H12 عطاتنا 6H12. donc شنو كنديرو لا بروميير رياكسيون غنخليها كيف ما هي
علاش؟ حيت 6H6 هنايا رياكتيف وحتى هنا رياكتيف، دونك غنخلي لا رياكسيون كيما هي، و دلتا H دو كومبوستيون ديالي غنخليها حتى هي بوحدها. فوالا هنا عندي 1 مول وهنا عندي 1 مول، ما عندي علاش نموديفي انا هادي، غتبقى هي. ندوز ل H2، دونك هنا H2 عندي 3 H2، ولكن في الرياكسيون اللي كانت عندي قبل كانت عندي غير H2 1 demi O2 H2O، دونك هنا عندي 3 H2، دونك H2 رياكتيف مزيان، ولكن خص تكون عندي 3 H2. دونك شنو غندير؟ نضرب هنا في 3 ونضرب هنا في 3 وهنا في 3، دونك راني ما درتش والو. دونك لونطالبي حتى هو دو كومبوستيون اللي عندي اللي غنخدم به حتى هو خصني نضربو في 3 مزيان. دونك راه هادشي سي كلير. بقات ليا C6H12. دونك C6H12 برودوي، ولكن هنا عندي هنا كانت رياكتيف في troisième رياكسيون اللي عطاني كانت رياكتيف. شنو درت؟ قلبت لا رياكسيون، فوالا دونك ولات عندي CCO2 6H12 عطاتني C6H12 9O2. دونك فوالا C6H12 هنا برودوي وهنا برودوي، وهنا عندي 1 مول وهنا 1 مول، دونك سي بون. شنو خصني ندير؟ خصني نضرب في واحد لو موان هنايا باش نقلب لو سين. فوالا شنو كنديرو؟ غنشد هاد المهم هاد ليطاب غير فاكولتاتيف، غير اللي بغى يديرها. المهم الا كان البروف كيفرض عليكم انكم ديروها راه خصكم ديروها، ما كانش كيحكر عليها ما ديروهاش، يعني غير هي ما غاتعاونك في والو صراحه، ولكن غير غتزيد تمونطري لك ان الميثود ديالك والباركور ديالك راه صحيح. غنشد هادشي كامل، هادو سون دي برودوي ديال هاد لي رياكتيف ديال هاد الرياكسيون، لا رياكتيف ديال هاد الرياكسيون، لا رياكتيف ديال هاد الرياكسيون. غنشد لي رياكتيف كاملين بوحدهم وغادي نجمعهم كاملين وغندير فلاش وغنشد لي برودوي كاملين وغنجمعهم كاملين نحطهم في كوطي الاخرى كوم برودوي. دونك فوالا C6H6، دونك 3H2 ها هي 3H2، دونك 6CO2 ها هي 6CO2، 6H2O ها هي 6H2O. دونك وهنايا 18 sur 2 O2، علاش هنا عندي 15 sur 2 و 3 sur 2 O2، دونك هي 18 sur 2 عطاتني. دونك هنا 5H2O، دونك فوالا هنا 3H2O هنايا plutôt 6H2O، donc 3H2O هنا 3H2O، donc 6CO2 فوالا هنا عندي 6CO2 6H12 فوالا et 9O2 ها هي 9O2. دونك من بعد غندير واحد سامبليفيكاسيون، غتسامبليفي 6H2O مع 6H2O، donc 6CO2 مع 6CO2 18 sur 2 18 sur 2 اللي هي 9O2، دونك هنا هي 9O2. شنو غتبقى عندي؟ تبقى عندي لا رياكسيون ديالي ديال البدايه ديالي، دونك لا رياكسيون انيسيال دوني. دونك فوالا ها هي. دونك هادشي غير كيمونطري انك غادي في لو بون سونس. شنو بقى دابا؟ دونك ابري افوار ملتيبلي هنا باغ موان وهنا ضربنا في 3، دونك سولون يعني ليكواسيون ما عليا الا نجمع هادو. دونك فوالا شنو غدير؟ 3 دلتا سي H2 بلس دلتا سي de formation delta H plutôt delta C H, delta H0C bien sûr de la deuxième réaction ou delta H0C de la formation. Donc voilà هادو moins delta H0 de combustion de la réaction 3. donc هنا كدير غير la somme ماشي شي حاجه la somme صافي. Donc, et je calcule. Donc voilà, moins 3273 plus. Donc 3 fois moins. Voilà, donc on est à 3 fois. Donc normalement, on va faire de la valeur, non? Donc moins 3 fois moins 858. Donc normalement, moins 1, ça fait plus. Donc on est à 3923. Donc on va dire la valeur. Donc, c'est une réaction qui est comment? C'est un type de réaction exothermique, elle est négative. Donc, on a une erreur. Moins 286, la valeur de 858. Bon, donc, quand la méthode de calcul de l'enthalpie de réaction par des enthalpies de combustion. Voilà. Donc,
même réaction, donc la même réaction هي ولكن هنا en utilisant un cycle, donc c'est une deuxième méthode, en utilisant un cycle. Donc tout simplement عندي mes réactifs هما هادو، البرودوي ديالي هو هذا. دونك وعندي هنايا CO2 H2O، حيت عارفين حنا ديما واحد البرودوي ديال رياكسيون دو كومبوسيون شنو هو CO2 et H2O. دونك الا مشيت من C6H12 ولقيت CO2 H2O، شنو في هاد لوصون شنو عندي؟ كومبوسيون، درنا الاحتراق لهاد الكومبوزي، دونك عطانا CO2 H2O. دونك هنا راه بيان سور en présence de l'oxygène. فوالا جي دلتا، يعني هاد الرياكسيون باش دار خصنا دلتا H دو كومبوستيون. فوالا دونك ديال C6H12. دونك عاوتاني هنا من لي رياكتيف ديالي لهاد البرودوي اللي هو CO2H2O عندي واحد الكومبوستيون، بيان سور خاص يكون عندي الاكسجين. فوالا وخاصني دلتا H0 دو كومبوستيون ديال C6H6 بلس 3 فوا، ها هي 3، دونك بلس 3 فوا دلتا H0 دو كومبوستيون ديال H2. دونك بهاد لو سونس نفيرمي لو سيكل. دونك الا بغيت نفيرمي لو سيكل شنو انا توجور كنقلب على هادي دلتا H0 دو رياكسيون. دونك دلتا H0 دو رياكسيون بلس، حيت الفلاش غادي معايا في نفس لو سونس، بلس دلتا H دو كومبوستيون ديال C6H12 موان، حيت هنا الفلاش في السونس اوبوزي معاكس معايا، موان موان كوا موان دلتا H دو كومبوستيون ديال C6H6 موان 3 فوا دلتا H دو كومبوستيون دلتا H دو كومبوستيون ديال H2. دونك سا ايتيغال كوا زيرو. دونك في الورقه ديالك كتب هادشي. دونك دلتا H زيرو دو رياكسيون بلس دلتا H de combustion C6H12 moins delta H C6H6 moins 3 delta HC donc égale 0. من بعد إلا تشرينا donc si donc on exprime par la suite delta H0 de réaction en fonction de les delta H de combustion. Donc voilà, غادي نلقاو l'expression de delta H de réaction. Donc غادي نلقاو نفس l'expression هنايا، donc نفس l'expression بحال هذا. Donc et on va pouvoir calculer. Donc هادشي اللي كاين. نتمنى تكون l'explication في المتناول ديال الجميع، يعني كلشي يقدر يفهم. المهم الا كانت شي حاجه باقا فلو ما بيناش مزيان ممكن تقولوها في الكومونتير، وما تنساوش تابوناو في لاشين وتبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم. اي بون كوراج، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.